واخيرا انتهت الرحلة، دامت 15 ساعة. تعبت حتى صارت الدنيا ليل. اوف، يعني شنو هاي؟ تعب تعب بالطيارة. هسه لازم اجيب لي بيت. اول شي خلينا نعمل فندق. اي والله، اي هذا فندق، هذا فندق. واخيرا السلام. ماشي واحد ما بدي. السلام عليكم. وعليكم السلام. وين صح؟ هنا أنا ابو الحسابات، هسه شوي ويجي. تمام تمام. حبات الغرفة طبعا من هننام. أصبحنا وأصبح الملك لله. طبعا هسه لازم نروح. أنا حجزت له بس يوم. أنت بالحسابات؟ يعني بس يوم هكي هذا ما جد. إذا يوم 6 5، قصدي عفوا 5 إمارات. شكرا جزيلا، عفوا. هسه لازم أكون بيت. هذا. السلام عليكم. عليكم السلام. البيت، اكو بيت 15 diamond، emerald قصدي عفوا. اي اكو. وينه ذاك البيت الواقع هذا؟ اي شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايش قد هذا سعر البيت؟ 15 diamond. تمام، انا راح اشتري، قصدي عفوا emerald. emerald؟ اي. هاي شكرا جزيلا. واخيرا اشتريت هذا البيت. اللهم صل على محمد وآل محمد. خوش بيت ومرتب. okay نشوف ماكو نضم هنا، نحط اكلنا، نحط بجارة فلوسنا. ماكو هنا. اي okay، هنا 3. شو نسوي بيه؟ هنا نضم الفلوس. هسه okay نجيب شوية ويانا نحتاج بالشو اسمه. طبعا انه اخيرا جمعت من زمان، جمعت emerald، جمعت 100 emerald على مود اسافر عن ذيك القرية. ذيك القرية كلها شو هالبيت؟ هذا بيت مجرم ومهجور همه. والله مسافر. السلام عليكم. وعليكم السلام. اقول لك هاش بيه البيت؟ هذا البيت كان واحد يسكنه، واحد قاتل، وكنا ما ندري بيه، كان يقتل باليوم 15 واحد لحد ما عدمناه. صديق؟ اي تقدر تشوف البيت. والله نشوف يا شباب. ايه آثار دم، جمجمة. صعد لي فوق شنو؟ يما نطلع من البيت، نطلع. شو هذا؟ شنو هذا؟ هذا اللي ملابس. أنا ما أحتاج يدور ملابس. منطقتنا. انا توقعت واحدة امان. شو هالصوت؟ نحن هذا مركز الشرطة، مركز الشرطة هذا. يلا. الله، هذا هنا السجن. شو مكتوب؟ يلا ادخل. التعيين شباب، لازم نتعين. نشوف هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا اريد اتعين، اكو هنا تعيين؟ اي اكو. صدق؟ اي. دوامك راح يكون اذا تريد تعيين، تريد تتعين؟ اي اريد اتعين. دوامك راح يكون من الساعة 9 صباحا الى الساعة 3 ظهرا وينتهي دوامك. خوش، تمام. نبتدي يبدي من باكر. تمام. أروح السوبر ماركت. لا، لا. المهم شباب، لا تنسون اللايك والاشتراك. طبعا هذا كان المقطع قصير، وهذا قريتي الجديدة ان شاء الله راح نمثل بيها دوم. طبعا شباب اعذرونا على اللاج، انه هو اكو لاج صحيح، حسب اللاج شوفوا اللاج في المقطع، بس شو اسوي؟ كان اتحابل على ما اشتري ايباد تابلت. المهم شباب لا تنسون اللايك والاشتراك، وكسروا ابو اللايكات وامها وابوها. وان شاء الله، الفيديو الجاي راح يكون رعب، فيلم رعب عن هذا البيت اللي راويتكم اياه لونه وردي. مع السلامة، دمتم بخير. وصلنا بس، باي. اوكي هنغيرها. وين؟ لا. لا تنسون اللايك والاشتراك. مع السلامة.